Guess who؟ عرفتك عباس مثل اللغات. كيف عرفت؟ ما حدا بيقول guest، guess who مش guest who. حزار شو يعني؟ Guess. وانا شو قلت؟ طيب شيل ايديك. طيب طيب شو قلت انا؟ شو guest؟ دغري عرفتك. قلت guest؟ ايه دغري عرفتك. شو الاخبار؟ ولو Merry New Year. Merry Christmas و Happy New Year. لا على الميلاد اذا بدي اعيد Merry Christmas. Merry Christmas عادي. على عيد هلا على السنة الجديدة تقول لي Happy New Year. Happy New Year. ايوه Happy New Year. شو الاخبار؟ انت كيف كان الميلاد؟ اوه بالبيت بتعرف، وعائليه وكذا. 100 100. على السنة شو؟ انا جاي بدي اشوفك لحتى نقرر. إيه، شو بدك صار معنا ولا لا؟ معنا وين يعني؟ نحن مع البوطه ال group. برا البيت؟ ايه. انا ما بظهر، بتعرف عادل مثل كانك غريب عني، ما بتعرفني. ما تعملنا له عباس، ما كل سنة هيك انت. طيب انا بالبيت عادل، كل عمري بالبيت بالبيت، انا بركبها بالبيت وبقطعها. مين عندك؟ جاي مجموعة الشباب تبعيتنا. مين شو عامل؟ شو جاي؟ شو معهم؟ شوية شرقوطية. بس وقف. بتحطها وقف وقف. شو؟ شو هي؟ ما بدها هين كثير. شو شرقوطية؟ شرقوطية هول الأجبان وكذا وطوال. Charcuterie؟ شو قلت أني شرقوطية؟ ها؟ عمال راح راسي. ما بعرف. عم على هالقصة. Charcuterie جايين؟ بتمزمز لك شوية على ال penis ما ال penis. يي يي يي. شو مين بده يمزمز على ال penis؟ في أحلى من المزمزة على ال penis؟ ليه عم تضحك؟ لأنه أنت عم تضحك. ايه بتمزمز عليها، شو المشكلة؟ Peanuts مش الفستق. فستق. Peanuts. شو قلت أنا؟ Penis. عم هي ما بتنقال شكلها. لا. ايه ايه مزبوط. ما فينا نمزمز عليهم عباس. طيب okay. تتع على شوية جاردون بلو وكذا. جعان. مين بده ياكل جاردون بلو؟ تاكل جاردون بلو. أنا بدي آكل جاردون بلو. ما بتحبه كوردون بلو؟ كوردون بلو، أني الجاردون بلو. طيب غلطنا بحرف، مرق لنا إياها، لحقني على الحرف. شو كمان شو عامل؟ وركات مركات وكذا. مين بده يلعب ركات؟ تفضل تفضل، خلص بطل يعرف بكل شيء. لكن الركات هيدي ركلات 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 مع الجبنة تحت وكذا. ركلات جزاء. ايه هي هي شو قلت أني ركات؟ ركات. المهم عدول. شو؟ وجايب C4 عادي. شو C4؟ شي الاكل البحري شو اسمه؟ Seafood. قلت اني C4؟ C4. الله يوفقك. عم هديكي غير شيء بتعمل اكل بحري. عن جد شو جايب اكل؟ سمك ما سمك كذا. Okay. واذا بتيجي انت ايه؟ رح تحبه كثير. شو هو؟ اتوبيس بياخذ العقل عادي. مين بده ياكل اتوبيس؟ نحن كلنا بناكل اتوبيس، بنقطعه هذا بنسلقه الاخطبوط، الاخطبوط اللي يلف على رقبتك لف. Octopus. شو هي هاي؟ Octopus. عم بدي سنة لاقولها. اتوبيس. Octopus. Octopus اللي هي الله الاخطبوط. المهم يا خيي خلص هلا لحقني على الكلمة. Okay. وعلى التحلايه ما في شيء على التحلايه؟ لك انا بنسيك وبنسى التحلايه. شو جايب؟ جايب نتفه كوريز. شو كوريز؟ شي كل حبه هالقد عادل. كوريز؟ كرز؟ كرز. Cerise. Cerise؟ Cerise عباس. ليش انت بتقول لها سرز ولا كرز؟ شو بتقول؟ شو اسمها هي بالعربي؟ كرز. كرز كوريز، خلصت ولا عادل؟ كوريز؟ مع نتفة strawberry. شو strawberry هذا؟ هيدي الحبة هالقد. Strawberry strawberry. بري بري قاطفينه من برا دغري، هذا جاي، مش حاطينه بالمرطبين، أنا ما بطعميك شيء حي الله. طيب عاد. بالترنيخ بتقعد بتشرب لك هيك كم شغلة هيك، بتدشي لك نتفة، وبتطرق فيلم لتوم كرويز له أول. مين توم كرويز؟ توم كرويز. أنت بس شاطر إنك بس أنا بستشيرك بأفلام السينما وبالممثلين. اسمه توم كروز؟ هذا اللي بينافسوا على لبراد، شو اسمه هذا؟ براد براد؟ براد بيت، شو اسمه؟ براد بيت. براد بيت، براد بيت. انا توم كروز عباس. توم كروز، توم كروز. بدنا نقعد نحضر فيلم لتوم كروز على السنة؟ لك بتخلص 12:30. بيطلعوا لك بنقعد نحضر تلسكوب بقى وخلصنا. شو التلسكوب؟ بتشوف حظك للسنة الجاية. شو التلسكوب؟ لك التلسكوب الابراج. Horoscope. Horoscope هديك بالجريدة بس تقراها اسمها horoscope، بس على التلفزيون بصير تلسكوب. منين جبتها هيدي هلا؟ أنا هيدي اختراعي، هيك اللغة عادي. تلسكوب؟ بتشوف برجك عادي بيحكوا لك عن الأبراج، شو ناطرك للسنة الجاية، كذا. بتقعد تسلمخ وبلا عجقة برا. على سيرة الأبراج عادي. ايه عباس. أنت شو التلسكوب تبعك؟ تلسكوب؟ لك ايه البرج يعني؟ ليو. ليو شو هو هذا يعني؟ ليو يعني أسد. أسد ليو. أنت شو التلسكوب تبعك عباس؟ أنا البوب كورن عادي. بوشار؟ بوشار؟ بوشار البوب كورن؟ شو البوب كورن؟ برج الجدي. Capricorn. وشو قلت أنا؟ بوب كورن. غلطنا بالحرف مرقه. ما في بدك تسمي لي بدني قبل راس السنة. أنت ليش بس تشوفني طالع طلعتي بتكسرني مقاديفة؟ بشو طلعت طلعت؟ لأنه طالع طلعتي هلا على السنة الجديدة بدي كسر الأرض. يا لطيف. هالقد صار معي مصاري هالقد. حلوف. ايه. I saw you جاكسون عادي. عن جد؟ ايه. من قلبك؟ من قلبي.